لن يأتيك أجلك اليوم يا أندرياس. هيا اهرب أيها المأفون. ستجد بلاءك يا عثمان بسبب كلمة خرجت من فمك المشؤوم هذا. قتل فلذة كبدي. لم أقطع لسانك العاهر هذا بيدي ليكن نفسي حرام علي. أخبروني بكل ضربة سيف حفرت لحم ابنك يا سيد بامز. أظن موته كان ثقيلا بسبب آلام جروحه.